عدو المرأة هي المرأة للأسف، سواء بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. تدخل الأهل في العلاقات، وبخص بالذكر هنا الستات الأمهات اللي هم ما يعرفوش إن هم بياخدوا ذنوب كبيرة جدا، لأن من تحت راسهم بيحصل طلاق كتير، من تحت راسهم بيتكسر قلوب بنات كتير. ده لو عيال يعني أولادهم على البر لسه مش في خطوبة ولا أي حاجة. للأسف إخوات كتير وأمهات بينصحوا أولادهم أو إخواتهم، نصيحتهم بتودي في داهية عادة. مش بيبقى دايما بتبقى النصيحة من الأم أو الأخت هدفها هو الحرص، أو بيبقى خوف على ابنها. ده مش دايما هو اللي بيحصل، مش دايما هو ده بيبقى الدافع. أنا عارفة إن كلامي ده مش هيعجب ناس كتير، بس للأسف هو ده الحقيقة. بيوت كتيرة بتتخرب بسبب تدخل الأم، قلوب كتيرة بتتكسر بسبب تصنيف البنات، دي يا حبيبي للعب ودي يا حبيبي لأ دي للجواز. هنا احنا بنتكلم على غيرة المرأة اللي بتمتد أجيال ورا أجيال. للأسف الغيرة ما بتبقاش متوقفة أبدا على إن خلاص يعني مامتك دي بتغير مثلا من بس اللي في جيلها، أو أختك دي خلاص هي يعني أنت أخوها وخلاص بتتمنى لك الخير وبس. للأسف مش ده دايما هو بيبقى الدافع في النصيحة. النصيحة إن أنت لو قلت بس لمامتك أو أختك إن هي دي جميلة أو دي بحبها او اي حاجه، يبقى اكيد في خديعه بتحصل. يبقى اكيد البنت دي او اللي انت بتعرفها دي اكيد بتلعب عليك، او اكيد بتهرج معاك. انا فاهمه ان هم لازم يكونوا خايفين عليك، بس لازم يكون عندك وعي ان مش دايما نصيحتهم بتبقى صح، ومش دايما نصيحتهم بتبقى دافعها ان هو الخوف عليك وبس. ده دورك، ومفروض كرجل حقيقي المفروض بتسمع النصايح وبتعرف تصنفها، لان هم مش عايشين التجربه بتاعتك. ولو حقيقي هم نصيحتهم فيها حرص او فيها خوف، هيخافوا برضو على نفسهم الذنوب. لان كسر القلوب، لما انت تكسر قلب بنت سواء دي كانت للعب او مش للعب، اسمها قلب اتكسر. انت ما تعرفش، ممكن البنت انت فاكرها للعب دي قلبها يتكسر، ممكن بسببك تتعقد عمرها كله من الرجاله، وتعيش حياتها كلها معقده نفسيا بسبب انها عرفتك، مع ان ممكن يكون شكلها الخارجي يدل انها بتاعت لعب زي ما بيقولوا. ومجرد ان واحده ست تقول على واحده تانية ان هي دي بتاعت لعب ومش بتاعت لعب، يبقى ده حاجه مش مظبوطه، يبقى دي نيه مش مظبوطه، لانها ما تتمناش ان حد يقول عليها كده. ومع الاسف الشديد اللي انت تتجوزها ممكن تكون برضو كانت واحده بتاعت لعب، بس الفرق انها كانت اذكى من امك واختك وعرفت تقنعهم انها مش كده. فلو حقيقي كانت نصيحتهم من القلب، المفروض هيقولوا لك ما تلعبش اصلا بقلب حد، ما تخشش اصلا في اي حاجه للتسليه. البنات يا حبيبي مش للتسليه، البنات قلوبها مش لعبة. دي حقيقي لو دي نصيحتهم هيتمنوا لك السعادة، هيتمنوا ان البنت اللي انت تعرفها دي تكونوا انتوا الاتنين مبسوطين مع بعض. مش كل ما تقول لها مثلا انا بساعد مراتي في البيت هتقول لك طب ليه انا ابوك ما كانش بيساعدني، انا كل حاجة بعملها اهو. ده احنا ما كناش بنات بقى، ده احنا ما كناش مش عارفة ايه. لا، دي بتدلع عليك. المفروض الطبيعي ان انت ما تدخلهمش في كل التفاصيل دي. بتبقى دايما مامتك لما عايشه حياه كويسه فمش عايزه حد يعيش زيها، فبيبقى عندها الغيره ممتده اجيال ورا اجيال. او بتبقى فعلا عاشت مع باباك مع الاسف الشديد حياه مش احسن حاجه، فما بتكونش عايزه حد يعيش حياه حلوه. واختك كذلك برضه مع الاسف الشديد. الاخت او الام ما يعرفوش الذنوب اللي بياخدوها بكسر قلوب بنات كتير، هما بس بينصحوا بهزار كده، او بيقولوا اي حاجه، او بس بينفسوا عن الغيره بتاعتهم والحقد الدفين بتاعهم، ان هم ما حدش بيعبرهم، او ان زوجها مش بيعاملها احسن معامله. فبدل ما تتمنى الخير للباقيين، او على الاقل مش هقدر اقول في الحاله دي لو الام بتتعرض لحاجه مش حلوه، او الاخت ما شافتش حياه حلوه فشافت اخوها، او الام شافت ابنها بيعامل مراته كويس او بيعامل البنت اللي بيحبها كويس او خطيبته كويس، انا فاهمه انها مش هتكون بتتمنى لها الخير. ممكن ما تتمناش الخير، بس برضو مش لدرجه انها تاذي، مش لدرجه انها تنصح اخوها كأخت، او الام تنصح ابنها ان ايه لا انت كتير عليها كده، ايه ده إيه انت بتصرف تجيب لها هدايا ليه، ايه ده انت مش عارفه بتعمل ايه. مش عارفه تقدمي خير، مش عارفه تقدمي نصيحه فيها خير. اتقي ربنا في نصيحتك، اتقي ربنا في نصيحتك، عشان ما تعرفيش نصيحتك دي ممكن تعمل ايه. ممكن يكون ابنك ده حد كويس جدا وبيتقي ربنا وبيتعامل بطريقه محترمه مع البنات وبيحترم الانثى، بسببك انت ناس كتيره تتطلق، ناس كتيره قلوبها تتكسر،
فطبعا النصيحه بتاعتي دي مكمله بقى، كل واحده بيعرفها هي نفس النصيحه، فشوفي كام حد انت شايله ذنبه. بس طبعا اللي في الصوره للاسف الشديد هو بيبقى الابن بشكله، مش طبعا مش ببرئه، مش ببرأ اللي بيبقى وثني للدرجه دي، ده مش راجل اصلا مع الاسف الشديد. الراجل الحقيقي اللي هو بيبقى عارف لو هطلب حتى نصيحه مش بقول كل التفاصيل، وبعرف افلتر النصايح، بعرف ايه اللي ينفعني وايه اللي ما ينفعنيش، واتاكد اللي قدامي ده شخص مش غيور. بس يكونوا بالطريقه دي اللي هو، وتبقى بقى شطاره الواحده بقى انها تعرف تمشيه، فما تزعليش بعد كده لما هي اللي بعد كده تمشيه، دي حاجه مش حلوه. لازم ابنك يبقى صاحب قرار، لان هو لو كان صاحب قرار معاكي هيكون صاحب قرار بعد كده مع مراته. مراته مش هتمشيه او هتخافي عليه ان هو لا، هيبقى منزوع الاراده. وفي كل الاحوال دي حاجه ما تخصكيش، انت كل اللي يخصك ان ابنك يكون مبسوط بس. دي اقصى حاجه، ولو طلب النصيحه بتنصحيه، لكن اكتر من كده وبتتقي ربنا في النصيحه. ستات كتيره بتروح جهنم بسبب النصايح اللي بينصحوها لاولادهم. وهنا احنا طبعا مش هنستغرب في الفكره بتاعه الرسول عليه افضل الصلاه والسلام لما قال ان فعلا معظم اهل جهنم من النساء. احنا دايما كنا بنقول الحكايه دي، معظم اهل جهنم من النساء، بسبب ان هم نميمه، بتروح لقذف محصنات مع الاسف الشديد، وكلام في الاعراض. مهما كانت درجة تدينها، للأسف لو أي حد راح للسكة دي تشتمي بقى، بتلمحي إن اللي قدامك دي أخلاقها مش كويسة، أنت كده أنت رايحة، أنت ضيعتي مستقبل اللي قدامك وأنت بترغي بس عشان أنت بتنفسي عن الحقد بتاعك والحسد بتاعك. ده نوع. النوع التاني طبعا الأمهات الجمال اللي احنا بنتكلم عليهم دول، اللي هم بيبقوا سبب في خراب بيت أولادهم بسبب نصايحهم، أو بيبقوا سبب في كسر قلوب بنات كتير، وتصنيف البنات ان دي للعب ودي مش للعب. عايزه انصح ابنك تقول ما تلعبش، اصلا البنات مش للعب، مفيش حاجه اسمها بنت بتلعب بيها، دي قلوب. فربنا مش هيسامحك على حاجه زي كده. ولو انت بيحصل لك اي مصايب ان شاء الله، او حصلت لك اي مشاكل بعد كده، ما تجيش تقولي ده اصل دوت بلاء. اعرفي ان ده عقاب من ربنا عشان تتقي ربنا بعد كده، وتركزي في الكلام اللي انت بتقوليه، وتنصحي ابنك النصيحه الصح، ان هو يحترم الست ويتعامل معاها المعامله اللي انت ما شفتهاش، المعامله المحترمه. مالكيش دعوه هي بقى تستاهل ولا ما تستاهلش، دي النصيحه بتاعتك المفروض. لكن انت تنصحي ابنك اللي هو لا، تجيب لها ليه، تعمل لها ليه، تقي ربنا. او تنصحي اخوك النصيحه دي، تقي ربنا. مش قادره تقدمي خير، ما بيبقاش امتداد بقى لاي حد ده تاني يشوف العذاب اللي انت شفتيه. خلاص مش قادره تقدمي خير، ماشي، انا اقدر افهم حاجه زي كده، مش عايزه حد يكون احسن مني، لكن برضو ما اذيش، ما مدش، لان برضو الاذى اللي انت اتاذيتيه ده بسبب نصيحه ام، الاذى اللي انت اتاذيتيه ده بسبب نصيحه اخت، مع الاسف الشديد. في الاغلب ما بيبقاش نصايح صاحب قوي، يعني دايما اللي بيأثر الام او الاخت، او مع الاسف الشديد نصيحه اب. بس للاسف بيبقوا هما الاثنين دول اللي بتبقى الغيره هي اللي بتحركهم، وهي اللي بتخليهم ينصحوا اكتر من الحرص. اتقوا ربنا يا جماعه في البنات، اتقوا ربنا في الستات. يا ريت ما نأذيش، انا بتكلم بين البنات والستات، يا ريت ما نأذيش بعض. وبكلم الرجاله، المفروض الراجل يكون قراره من دماغه، مش يقول ان انا قراري من دماغي، بس حقيقي يعرف ياخد قرار. ولو انت حقيقي ما بتعرفش تاخد قرار لوحدك، دي مشكله. يعني تاخد قرار وبتفلتر النصايح، ده الطبيعي كشورى، وتفكر في النصيحه اللي بتتقال، وتفكر مين اللي بيقولها لك. ما لهاش علاقه بدرجه القرابه، بس هي شخصيته عامله ازاي. تمام. ده الراجل. شكرا. لو عجبكم الفيديو لايك وشير. مع السلامه.